السلام عليكم محبي السفر، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم جبت لكم واحد البراد زوين بزاف. الناس اللي كيتريبيو واللي كيخرجوا للطبيعة، كيمشوا للبحر. فهاد البراد هذا فهو كيطلع اتاي زوين، صراحة كيطلع اتاي زوين بزاف. فكنصح الشباب والشابات اللي كيتريبيو واللي كيعشقوا الطبيعة انهم وكيعجبهم اتاي يدو معاهم هاد البراد هذا، يشروه. وفيه الأحجام، يعني الناس اللي كديبلاصا بجوج الناس، ثلاثة الناس، أربعة الناس، راه فيه الأحجام بحال هاد الحجم هذا ديال تقريبا ديال شخص أو شخصين. وبالنسبة للثمن ديالو ثمن مناسب، يعني كيتراوح تقريبا الثمن ديالو من 20 درهم حتى ل35 40 درهم. وخفيف يعني ماشي ما تقيلش بزاف. مع الناس ديال التريب راه كتعجبهم اي حاجه خفيفه اللي ما كتثقلش عليهم في السفر ديالهم. وبالنسبه للاتاي كطلع اتاي روعه، كيطلع اتاي زوين بزاف. وحتى الشكل ديالو اللي هو تقليدي، يعني تقليدي، طراز قديم. فالصراحه هاد البراد هذا انا كيعجبني بزاف، كنخرجو معايا انا دائما كنديه معايا ملي كنكون خارج. فهو راه زوين بزاف، يعني كنصح به الناس اللي كيتريبيو، اللي كيسافروا بزاف للطبيعة، كنصحهم بزاف في هذا البراد هذا، فراه زوين.